كان في الباهية وهران. يمينة، واش هو مقام محمد عندك؟ محمد خويا وصاحبي وصاحبتي وقاع الدنيا. يمينة، يمينة ماشي بنتي، يمينة خويا واختي، يمينة عمري وحياتي. مصوتها بابا. قول. برسمة. Relax maman، relax. Je t'adore ma chérie، je t'aime. سمي لنا، سمي البابا بالبونتو وزيد معاها الضو يا جد، أحبال صوتية تاعه طرطقهم بالكارانتيكا. بابا هذيك ما نضحكش. انا اللي ضربت محمد باللوطو. غرتي عليا. انا من غير واحد كيما نتايا ما صعبه. Relax maman، relax. انا احساسي ما يكذبش. ما انا احساسي ما يكذب. وانا احساسي ما يخيبنيش. واش من احساس؟ انت عندك احساس وهي عندها احساس وانا عندي حجره. يا بنتي. احترموا احساسي. بنتك نحبها، جيت نخطبها الحاج. نحبها. نحبها. ما كاش اللي يحبها من غير بوها. قول. ما شاء الله، محمد، محمد داك بالدهوطو. دخلنا في حيط. كيما قالت بيونا، واعرين الكوافا كي يتلونساو. شكون اللي كيفها؟ قبلتيه المخلوق. ياك. ما قال لك هكا يديروا الرجال بالفاتحه والحلال، اللي نبغوا نديروا عليهم الحلال. صبري عمري دوك نديرو دار، خدم عليك الليل والنهار، نعيشوها une belle histoire، انا وانتي شابة يا سلام. صبري عمري دوك نديرو دار، خدم عليك الليل والنهار، نعيشوها une belle histoire، انا وانتي شابة يا سلام. جديد حبه والقديم لا تفرط فيه. هيا. ها والله. كبسوا كبسوا سبوعة والأرانب. بابا هبطوا، ما عطاش نركز في الدار. ماما هادو ما يروحوش علينا دارهم. تربيه امها directe.